فريق يتحدى الإعاقة، فريق مصري سافر وطاف العالم ليشارك في مسابقات الأصحاء ويحرز هذه المراكز المتقدمة، مراكز عالمية متقدمة، الأول والثاني لمرتين على التوالي في الولايات المتحدة الأمريكية، مركز ثاني بتركيا، المركز الثالث في أولمبياد قطر والأردن وغيرها من الدول وبالطبع مصر. الفريق من الصم والبكم، لكن بداخلهم هدف واحد هو نقل رسالة. هذه الرسالة بتقول إننا نتواصل مع العالم، أيها العالم تواصل معنا بنفس الكيفية. تعالوا نرحب بيهم. الأستاذ سامي جميل، رئيس جمعية أهلية لرعاية الصم والبكم. أهلا وسهلا. أهلا بيك. الأستاذ جهاد، الأستاذ عمرو جابر، مدرب الشبكات والنظم والمعلومات. أهلا وسهلا. والأستاذ جهاد محمد بخيت، مدرب الروبوت للصم والبكم. أهلا وسهلا. أهلا بيك. أهلا وسهلا. يعني بداية أبدأ مع الأستاذ سامي، وكيف بدأت الفكرة؟ وأنت جميل المقدمة، أنت شرحتها وقلتها ليهم يعني. تمام. جميل. فاحكي بقى لينا، يعني اللي بيسمعوك دلوقتي وبيتابعوك عبر يعني أصدقاء المنارة، بدأت الفكرة إزاي؟ هو احنا مجموعة من أسر وأهالي صم وضعاف سمع. كان لنا رغبة بالفعل إن يكون لنا صوت، وصوت عالي قوي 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 جوه مصر قبل ما نطلع بره العالم. وأسسنا جمعية، وكان لنا هدف بالفعل، الهدف الأسمى بتاعنا إن يكون في الآخر نحقق تواصل ما بيننا وبين المجتمع، واستشعرنا إن دمجنا في المجتمع مش هيجي من المجتمع بصراحة، كان لازم يجي مننا احنا. وبدأناه والحمد لله حسينا النتيجة في الآخر. جميل. إمتى بدأت يعني المشاركات في تلك المسابقات؟ المشاركة في المسابقات دي بدأت من سنة 2003، أول ما دخلنا أولمبياد معلوماتية في الأكاديمية البحرية، وكانت تبع وزارة الاتصالات، وحققنا بالفعل مراكز متقدمة من أول مشاركة 3 و4 و5. و2005 كانت أول مسابقة روبوت، وحققنا مركز سادس ما بين 20 فريق كلهم السامعين طبعا. وكانت البداية قوية، لأن الأكاديمية العربية للعلوم والتكنولوجيا في اسكندرية هي اللي كانت بصراحة بتدعم التدريب والإشراف، وكانت بتدعم كمان بالروبوت والمكونات كلها اللي هنشارك بيها. 2008 بدأنا أول مشاركة مسابقة الروبوت، وكانت سعادتنا كويسة أوي، لأن احنا حققنا المركز الثالث على 20 فريق. ووزارة التربية والتعليم وقتها طلعتنا منحة. سافرنا شاركنا في المسابقة الآسيوية للروبوت في اليابان، وخدنا كاس تميز وتحدي. جميل. بعد كده دخلنا في 2009 وحققنا كاس تحدي في مصر، وطلعنا مثلنا مصر في الأردن. وخدنا كاسين برضو، كاس أحسن تدريب وإشراف، كاس أحسن مشروع روبوت، كان مشروع متميز. الميزة برضو إن احنا كنا الفريق الوحيد من الصوم على المستوى العربي. جميل. وبعد كده لما دخلنا 2010 كانت المفاجأة، احنا خدنا مركز أول على اسكندرية، وفي تصفيات مصر خدنا المركز الأول تاني. والمتعة اللي احنا حسيناها بالفعل ان وزارة الاتصالات ساعتها ما طلعتناش عشان شفقة او اعاقة لكن احنا المرة دي طلعنا خدنا حقنا وسط السامعين، اللي يحقق المركز هو اللي سافر يمثل مصر في امريكا. والحمد لله شرفنا مصر، وسعداء ان احنا اللي رفعنا علم مصر في امريكا كمجتمع صم وضعاف سمع. وخدنا كاسين، كاس احسن تدريب واشراف، وكاس احسن مشروع ابداعي للروبوت. جميل. جميل قوي، يعني اكثر من رائع. عايز سؤالي بقى لعمرو يعني جابر، مدرب هو الشبكات ونظم المعلومات، يعني ايه مدرب وبيساعد زملائه ازاي؟ تعالوا انا كنت في المسابقه EOI في الأكاديمية، طلع مركز اول سنه 2003. و 2004 طلع مركز ثاني في عمان. انا بقيت التم والطعطمة بروفيسور غير متكلمين سامع. المشكله عدد التم والطعطمة في الاطارات اما عادل. اخذنا ITTL التاريخ، بعد كده التاريخ الصم والطعطمة نيح انتمان مش عشان نفسي، لا 4 مليون طعطم وصم. 4 مليون 4 مليون جمهورية مصر العربية كله. جمهورية مصر العربية. رقم كبير طبعا. فده حق طبعا اكيد. بالضبط. فطلعنا عماش
عملت تقدم طلع نموذج كل محافظات على الكمبيوتر كل حتى كل محافظات ما في كمبيوتر كده ابعت لها كتاب باللغه الاداره عشان تمتع بتاعنا. جميل. يعني الحماس وهذه الروح اللي كلها تحدي واصرار، يعني المصدر ازاي؟ ليه هذه الاستمراريه؟ القوه دي بتيجي منين؟ تستمد منين هذه القوه؟ سؤالي انا بحب قوي ليه تباب عشان كل حكومه نايم كده الادب انا عايز عماد عشان اولادنا. الحمد لله دلوقتي اولادنا كبروا. انا دلوقتي اخذنا عضو مجلس اداره كما يتقطع. واخذنا عضو مجلس قومي لإعاقة فرع الدغية. عضو مجلس قومي في فرع مجلس قومي لشؤون الإعاقة لشؤون الإعاقة فرع اسكندرية. تمام. عشان يبتدي التمتع تمام تقدم حتى ايضا تعامل مع المعاقين كامل مش عشان نفسي لا كل معاقين خفيف مكافون تقنية الإعاقة كثيرة كل أنواع الإعاقات. يعني وجدت إنه هذه الحكومة يعني نايمة وهذه السلبية، فأنت بقى إيه يعني جالك هذا النشاط وهذه القوة من أجل أولادنا. طب سؤالي التالي برضو أختنا جهاد، برضو عايز أعرف يعني وطبعا احنا عندنا هنا في الاستوديو ما شاء الله في جوائز كتيرة اهي، فنبدأ بقى نشرح ونستفيد من الماتيريال اللي موجودة قدامنا الكتير ده. ايه الجوائز اللي حصلت عليها جهاد؟ أنا بداية مشاركتي في مسابقات الروبوت كانت في 2008 ومثلنا مصر في اليابان وحققنا بالفعل كاس كان متميز. كنا سعداء جدا ان احنا شاركنا في المسابقه دي، ان احنا مثلنا مصر في اليابان واحنا فريق وحيد من الصم. لكن بصراحه كانت اول مشاركتي، كنت لسه من غير طرحه وكنت خايفه قوي ان الناس تتفرج على سماعتي، وانا بالفعل قلت لزمايلي كلهم ان احنا نخلعوا السماعات عشان ما يتفرجوش علينا ويضحكوش علينا الناس السامعين في مصر. لكن كان في اصرار من الموجهين المدربين بتوعنا ان احنا نلبس سماعاتنا. كنا في البدايه بالفعل محرجين وكان الناس برضو مستعجبه شكلنا ووضعنا الغريب. بقى في ألفة ما بيننا وبين الفرق اللي بتشارك معانا. لكن لما حققنا مركز ثالث حصل حاجتين، حسيت ان سماعتي ما فرقتش عند الناس قد ما حسوا بنجاحي، والحاجه الثانيه بصراحه انا بكيت لان ما كنتش اتوقع ان انا اوصل للمستوى ده. 2009 كانت المشاركه الثانيه في مصر وحققنا مركز كويس وسافرنا في تركيا في الاردن. كانوا برضو الفرق كلها على مستوى الوطن العربي كلهم متكاملين واحنا الفريق الوحيد من الصم، وحققنا بالفعل كاسين. ما كانتش سهله لكن سعداء ان احنا خدنا برضو كاسين، كاس احسن مشروع وكاس احسن تدريب واشراف. 2010 دي ساعدتنا كلنا، احنا سافرنا ومثلنا مصر في امريكا. كنا الفريق الوحيد على مستوى العالم كله اللي بيشارك في مسابقات الروبوت. وخدنا بالفعل برضو كاسين، كاس احسن تدريب واشراف وكان احسن مشروع ابداعي في مجال الروبوت. وكملت 2011 وبدات ابقى مدربه وحققنا مركز كويس. 2012 خدنا مركز اول لكن ما سافرناش تاني امريكا عشان كان ظروف البلد ما كانش في دعم ممكن يسافر. جميل. يعني اتفضل كملي. ولسه جايين قريب من شهرين ثلاثه من قطر، وكان في تمثيل في اولمبياد الاولمبياد الدولي للروبوت وخدنا مركز ثالث. ودلوقتي انا بدرب وسط مجموعه من الصم وضعاف السمع لمجموعات ثانيه من الصم وضعاف السمع للمسابقه السنه دي 2013 ان شاء الله. يعني هذا وكانها محنه تحولت الى منحه وتفوق وتميز. فالشعور ازاي قبل يعني ما تنخرطي في هذا العمل وذاك المجال وتحققي تلك الجوائز، ودلوقتي بقى لما حصلتي على هذه الجوائز العالميه الدوليه التي لم يستطع الاصحاء ان هم يحققوا او يتبوأوا تلك المراكز وهذه الجوائز. انا بوجه رساله للمجتمع كله وللعالم كله ان احنا بالفعل متساويين في الحقوق والواجبات. وعمرو بيأكد ان فين حقنا من التعليم. احنا بنأكد حاجه ثانيه، ان انا خدت مرحله من التعليم في مدارس لضعاف السمع، لكن وليه رغبه بالفعل ان يكون لي مكان في الجامعه. انا حصلت على مجموع 81% وده يشرفني في الاعداديه، وكان ليا رغبه ان انا اخش ثانويه عامه وكان يدخلني سهل، لكن كان حصل مشكله ان وجدت ان كل المدارس كانت رافضه ان انا اخش بعد الكشف الطبي ولقوا ان انا ضعيف السمع ورافضين الدمج تماما وقتها.
فاضطريت ان انا اخش مع ثانوي صناعي. ولكن كانت نظره برضو زميلاتي البنات كلهم في المدرسه ما كانتش كويسه، كنت مستشعر درجه من الحرج والنطق او السمع. يعني ايه نظره مش كويسه؟ اسالها يعني سبب ازاي يعني؟ هو ثانوي سبب كله شوف سبب كان الكلام السريع، ما كانوش متجاوبين معايا، ما كانوش لسه فاهميني، او طبيعه ان انا بقرا الشفايف اكتر منه نطق. فكان دي كانت مشكله، فكنت مجال ان هم يتريقوا عليا ويضحكوا عليا كتير في الفصل يعني. جميل. طب انتقلنا لصديقنا بقى عمرو، يعني يقول لنا يعني ايه اللي موجود دلوقتي، يشرح لنا ايه اللي موجود في الاستوديو معانا ده. بالنسبة دلوقتي كل فريق تم متعاطمة. احنا دلوقتي لو سمحت انا عايز ترى انت كلمات ترى اعطم كل السوق لا ترى. هو يفضل دلوقتي ان تكون اشاراته هي اللي ظاهره لمجتمع الصم على الشاشه وانا اترجم له يعني. طيب جميل جميل، اتفضل. احنا بالفعل مجموعه في جمعيه اصدقاء الصم وضعاف السمع اشتغلنا وتحركنا وبدانا نعمل تيم ورك كويس، وترجمنا، عملنا كتاب لتعليم الحاسب الآلي للصم بلغه الاشاره، وكان مدمج فيه الاشارات اللي بتفسر كل مكون. ودي اللغه اللي احنا بنتعلم فيها كمجتمع للصم وضعاف السمع. بعد كده بدانا في مشروع تاني، وهو ان احنا نوثق لغتنا لغه الاشاره، وعملنا منهج لتعليم لغه الاشاره للمتكلمين عشان نأهل مدرسين ومدربين للصم. وما كانش مجهود واحد، احنا كنا فريق عمل كبير يمكن اكتره من الصم وضعاف السمع، والعدد من المستمعين او المتكلمين المترجمين كانوا بساط وسطنا، ان دي لغتنا بقى احنا اللي نزلناها في كتابنا. وبعد كده دخلنا في مشروع اكبر، مشروع لمحو أمية الصم. احنا عارفين ان مستوى تعليم الصم في مصر متدني للاسف جدا، وكان في رغبه ان احنا نبتدي نحقق نأهل كوادر تبتدي تتعلم تدريس اللغه العربيه للصم، وفسرنا لهم اللغه العربيه وعملنا منهج بالتنسيق مع مجمع اللغه العربيه. وسعداء ان التكنولوجيا بدات تنتشر، فان شاء الله عندنا هدف ان الكتاب ده يتحول الى سيديهايه وحاجه تبقى رقميه وينزل يدش على موقع الانترنت لكل الصم. لكن اسمح لي ان انا اتكلم على جزئيه مستشعر فيها درجه من الحزن دلوقتي. يمكن هتكلم على الدستور، واسمح لي اتكلم فيها. الماده 45 اللي اتكلمت عن حق التعبير عن الاراده او عن الراي، اتكلمت عن المكفوفين، واتكلمت على كل الفئات، واتكلمت ان التعبير يكون بصوره او بالنطق او بالكتابه ولغايه لغه الاشاره اهملت دي وهمشت تماما. وفوجئت وانا بنزل اعتراضي ده على الفيسبوك ان احد الناس اللي بتناقشني جوه الفيسبوك ان بالفعل انت زعلان ليه، مش هتهد الدستور عشان خاطر فئه. قلت له اذا كنت انا همشت يبقى بالفعل الدستور بتاعي كمان يهمش، يبقى ده مش دستوري. ماده ثانيه، الماده 72 اتكلموا على المعاقين بحق الرعايه. الرعايه دي بتنزلنا تاني للمستوى من الطفوله ومستوى من فقدان الاهليه، ومش ده المستوى بتاعنا. لا، احنا خلاص انطلقنا من مرحله الرعايه لمرحله المسؤوليه. اديكم انتوا دلوقتي شايفيننا، احنا نجحنا في اجتهادنا وفي جهودنا، وحققنا كل حاجه بايدينا مش بايدين الحكومه. واذا كان بقيه فئات الاعاقه كلها بتسمع تتكلم كويس، فين احنا دورنا؟ انتوا كمان بتهمشونا جوه الاعاقات كلها. وحتى اذا كان اتقال على الدستور انه نعم احنا بالفعل لنا اراده ان احنا هنجري ونغير المادتين دول، ولازم يتغيروا لصالحنا احنا، ده حقنا، احنا جزء من المجتمع ده. جميل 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 قوي، رائع رائع، اكثر من رائع، جميل. شكرا. طب سؤال لحضرتك بقى استاذ سامي، يعني ايه النموذج ده اللي قدامنا؟ ده نموذج لروبوت، هم جايبينه مبسط بصراحه، لان الجهود اللي بتتعمل في المسابقات اكبر من كده كتير، والسكورز والمهام المطلوبه من الروبوت نفسه اكبر من كده. ده عباره عن مكعبات مش اكتر، مكونات مفككه، وهم ابتدوا يصمموه حسب المهام المطلوبه. يمكن هي جهاد هي اللي بتدرب الروبوت، وهي اللي عامله النموذج ده قبل ما تيجي عشان توري لكم حاجه صغيره، لكن الترابيزه اكبر من كده بكتير. طيب هو النموذج كان اكبر من كده، لكن ايه جهاد هتقوم دلوقتي يعني تشرح لنا ايه الحكايه بتاعت هذا الروبوت؟ اتفضلي.
وانت حضرتك انا شايفه دلوقتي ان في وحدتين هعتبرهم دي حاجه زي وحدات قمامه، وعايز انقلها وابتدي انقلها في سله المهملات. فده هشغل الروبوت انه يجمع القمامه وابتدي يتحرك بيها. يعني اكن في قمامه قدامنا وهتنقلها دلوقتي في سله المهملات اللي هناك دي. مش مشكله، نحاول مره ثانيه. مش مشكله. طبعا الارض مش، نحاول ان نخليها مستويه كده لان طبعا مسافات معينه وكده، فعشان ايه تعرف تلتقطها وتحطها في السله. مش مشكله يعني، خلاص عرفنا الفكره انها يعني هتقرب وتشيلها وتحطها في السله اللي هناك. وصلت كده. طب ممكن نحاول تاني؟ هل في ممكن محاوله تاني؟ نحاول ونرجع. نعمل محاوله تانية يبقى اظرف برضو. احنا بنصور على مهلنا، وهنحاول كده ايه معاكي. يعني الروبوت هيقرب. خلاص جميلة. خلاص يعني كانت حاجة بسيطة، هي كانت عايزة تظبيطها من الأول، إنما الفكرة وضحت يعني. جميل. طيب ماشي تمام يا جهاز. جميل. يعني الفكرة دي بقى يعني عدد المشاركين وازاي الماتيريال اتجمعت والتمويل ازاي، القصة يعني. هو هي البداية طبعا كان في دعم كويس قوي من الأكاديمية العربية للعلوم والتكنولوجيا، لكن بدأنا نستقل من بعد 2010 مرحلة النجاح. وكان لنا سعادة تانية بصراحة، ان مدربين السم 2011 يمكن في واحد من ولادنا المدربين فاز بمركز احسن واصغر مدرب 2011، مع احترامي يعني على مهندسين وعلى ناس كتير قوي متخصصين في المجال ده، اكبر مننا بكتير، وكان سنه 17 سنه ساعتها. و2012 نفس الحكايه برضو، مدرب 16 سنه وخد فريقه المركز الاول على مصر كلها. بالنسبه للحاجات دي طبعا هي محتاجه دعم كويس قوي. احنا بنميل بصراحه على جهات زي شركات تبقى سبونسر، وبالفعل ساعه المسابقات بنحط اللوجو بتاع الشركه على التيشيرت او بانر كبير، وابتدي هم يشاركوا بدعمونا، وهم امنوا بقضيتنا بالفعل. وسعداء لان احنا ما كناش ممكن ننجح من غيرهم يعني النجاح ده كله ولان الحاجات دي كلها مكلفه مش رخيصه يعني. اكيد. بس استشعرنا قيمه لان اولادنا بالفعل بداوا يبرزوا حاجه غير عاديه المره دي يعني. نشوف. اتفضل، عايز يتكلم. اتفضل. يمكن دلوقتي في حوار سمعناه قبل ما نخش على طول من حضرتك ان تركيا فيها 80 جامعه، واحنا عارفين ان مصر فيها 17 جامعه حكوميه فقط. وللاسف ما فيش ولا جامعه بتدخل اصم واحد مننا او ضعاف سمع. يعني انتوا شفتوا تحدينا جوه الاكاديميه البحريه وجوه مسابقات الروبوت ومع مهندسين برمجيات، وفي الاخر حققنا بالفعل ولنا عقليه متميزه. انا كشخص معاق او ضعيف سمع، عندي زوجه زيي وعندي ولد وبنت. لما حبيت ادخل بنتي مدرسه لغات، طالبوا ان هم يشوفوا حجم اللغه بتاعتي وحجم مستواي عشان هل اقبل في المستوى ده ولا لا. انا بحمد ربنا ان ربنا كرمني، وان كان معايا اسره دعمتني كويس قوي ان انا دخلت الجامعه، لكن كان تحدي. لكن ده حق ولادي انا كمان كاصم انهم في الاخر يلاقوا طريقهم كويس ينجحوا. حتى الجزئيه الثانيه، جزئيه التعيين وتوفير فرص العمل، دايما للاسف بيحطونا بيهمشونا، انت ما بتسمعش او عندك اعاقه سمعيه. لو يدركوا بالفعل مهاراتنا وقدراتنا العقليه وقدراتنا اللي في ايدينا، كانوا بالفعل يقدروا يجروا ورانا ويكسبونا. جميل. احنا شايفين على الشاشه ده السفير المصري كان في اليابان. عايزين نتطرق بقى ادي الصوره مره ثانيه. تمام كده. تمام. يعني انا دي فرصه ان احنا نتساءل دلوقتي، المشاهدين بيشوفوا يعني عديد من الكؤوس والجوائز وشهادات التقدير والميداليات، فناخد فكره عن يعني الايتمز والحاجات دي اللي معانا. الكاس الصغير ده كان نافس في المركز الاول في مصر. الكاس ده ده الكاس في مصر ده بتاع مصر. تمام.
في الوسط الاكبر خدناه في الولايات المتحده الامريكيه، احنا خدنا 2 احسن اشراف وتدريب. الكاسين اللي الكبار دول في الولايات المتحده بالظبط. اللي في النص الكبير. وكان في واحد تاني بس سيبناه هناك. كانت القيمه بقى الغريبه شويه ان بيضيف حاجه تانية، ان المدرب الروبوت كان من الاكاديميه البحريه، كان طالب، ولظروف انه ما قدرش ياخد تصريح من الجيش عشان يسافر معانا امريكا. كنا الفريق الوحيد من الصم والفريق الوحيد في المسابقه الدوليه للروبوت اللي معهوش مدرب. ورغم ذلك حققنا المركزين الكويسين دول. فده برضو بيثبت ان احنا بالفعل اي نعم اتدربنا كويس، لكن لنا قدرات ان احنا عالجنا اي مشكله واجهتنا هناك واحنا كنا في الولايات المتحده. والكاس اللي ورا الكبير ده خد 2012 السنه دي، خدنا مركز الاول على مستوى مصر كلها ما بين 50 فريق. وكان احلى حاجه ان المدرب بتاعنا اصغر مدرب واصم. مش مستشعرين اي مشكله ان احنا ما سافرناش او نمثل مصر السنه دي في امريكا لاي ظروف اقتصاديه موجوده في البلد، لكن سعداء بالفعل ان احنا لسه بنثبت للمجتمع ان احنا ما زلنا وهنفضل الاول دايما موجود وسط المجتمع. حتى بنتنا جهاد بالفعل حصلت على مجموعه من الشهادات. نشوف الشهادات بتاع جهاد يا ريت. في مسابقات كتير قوي. ده كان مهرجان علوم وشاركت بيه في مكتبه اسكندريه. دي مكتبه اسكندريه. نثبت قليلا كده الصوره يمكن عشان الكاميرا تحاول تجيبها. دي كانت في مكتبه اسكندريه. جميل. اللي بعده. وده اتعلمت في القوات المسلحه كمبيوتر. بس على مالك. والحلو اللي هناك ان المدرب بتاعنا. يا ريت توريها وتثبتها شويه للكاميرا عشان تجيب الشهادات يعني. المدرب كان من فئه الصم، فبرضه مدرب مؤهل من جيل عمرو، وهو ده اللي واقف بيدرب لنا في القوات المسلحه. هنا في القوات المسلحه. وسعداء ان احنا المكان الوحيد في اسكندريه مركز القوات المسلحه اللي بيدرس فيه صم، لكن ما فيش اي مكان زي كده في جمهوريه مصر. جميل. الاولمبياد الدولي للروبوت كان موجود في مصر. وخدنا مركز متقدم فيه. اولمبياد ايجيبت كونكريتيت. جهاد. جميل. اللي بعده. قدمت في مشروع هندسي في مكتبه اسكندريه انا ومجموعه من الفريق، وخدنا الشهاده دي. شهاده بالمشاركه دي. بالمشاركه. جميل. اللي بعده. برضو مسابقه روبوت كانت 2010 اللي حققنا فيها مركز. وده كان مسابقه تكريم من لجنه التحكيم نفسها للفريق. دي دبلومه بقى ولا ايه؟ لا، دي مسابقه الروبوت اللي خدناها في تركيا، وخدنا المركز الثاني فيها على مستوى اوروبا كلها. ودي مسابقه الروبوت في قطر. في قطر. ايه الفرق بقى؟ قول لها يعني في قطر وتركيا اللي عجبها ايه لما سافرت شافت لاول مره هذه البلاد، تركيا وقطر. انا يعني حسيت ان قطر برضه قطر عشان دوله عربيه زينا، وحسيت بانتماء تاني اكبر. سعيده ان انا في المدرسه اللي كنت بشتكي منها في بدايه دخولي سنه اولى، انا دلوقتي في ثالثه ثانوي، وبعد 3 سنين بمشاركات بالمسابقات روبوت حطوني شهاده تقدير في المدرسه. انا الوحيده ضعيفه السمع اللي في المدرسه دي، وخدت مركز اول على برمجه الكمبيوتر جوه المدرسه دي وسط السامعين. دلوقتي انا حاسس بقيمه نفسي. جميل. عمرو بيأكد مش جهاد لوحدها، مجموعات كبيره موجوده عندنا من الصم وضعاف السمع بياخدوا شهادات وبيتأهلوا بالفعل وبيتعلموا بالفعل. ليه لغايه دلوقتي مش بتحققوا لنا الدمج؟ ليه لغايه دلوقتي ما لناش مكان جوه الجامعه؟ وزعلانين ان احنا بنعترض على مواد في الدستور ان احنا بالفعل لازم يكون لنا حق فيها ولازم يكون في ليه همشنا في الاخر؟ ليه الماده 72 ما فيهاش بند التعليم خالص كحق للمعاقين؟ ازاي؟ بعد هذه المعاناه لازم. طب انا في سؤال مهم يعني، هل هم يعني مش هم بقى طبعا، اقصد في ناس مجموعات ثانيه وفئات ثانيه محتاجه الى تاهيل واعاده تاهيل، ولا العكس المجتمع هو اللي محتاج اعاده تاهيل وتدريب؟
لازم نشتغل على التوازي، لازم بالفعل ان مجتمع الصم يبتدي يجتهد، او مجتمع الفئات الخاصه كلهم يبتدوا يوجدوا مكانهم في المجتمع، لكن لازم في دور اكبر كمان على المجتمع ان هو يؤهل ان هو يبتدي يتعامل معانا ازاي ويتعامل مع عقليتنا مش مع عقيدتنا. وانا بفكر كتير كل ما تاريخ عطيه اطفال زي موسيقى رسم دينيه بس قلت تورا اغبطيتا انا لما تكبر تبت معاه ثم يعرف بتاع طب للتورا بنفكر ان احنا جميل بتاوى بالفعل محتاجين ان احنا، وده هدف بنجري عليه دلوقتي، ان هنعمل مجموعات كتيبات صغيره عن لغه الاشاره ونشرها في مدارس التعليم العام العاديه ما بين الاولاد، زي الموسيقى زي الرياضه زي اي شيء تاني لازم يتعلموا اللغه دي. الاولويه هو شايفها فين المشكله الحقيقيه بتبدا هل من التعليم ولا من التشريع والقانون او الدستور بشكل اكبر؟ يعني البدايه تبقى منين؟ ولا من التمويل؟ شايف ان البدايه الصعوبه في القانون، لان القانون لو شرع هيبتدوا يصرفوا على لان هيبقى التزام للدوله، لكن طول ما هو ده مش موجود. اساسا احنا عندنا في مصر يعني التعليم التعليم العادي، التعليم فيه مشاكل رهيبه، تعليم فيه كله مشاكل. متكلمين عادي وبدل معاوق كله برضه اذا كان تعليم العامه مستواه مش هو المستوى اللي احنا بننشده، لكن ده مش معناها ان انتوا تهمشونا احنا تماما 100% ونبقوا كلنا بالفعل اميين. احنا برضو محتاجين جزء من الحق ونكبر بيه. احنا محتاجين لغه اشاره، محتاجين تعامل باسلوب خاص باستراتيجيات تدريس مختلفه. ويا ترى الصوره اللي حضرتك شايفها دلوقتي هو بيرد دلوقتي السؤال بسؤال هل يحسسك بالفعل ان احنا لسه ما نستحقش ناخد حقنا من الدوله دي؟ هل احنا اقل في القدرات؟ احنا اهالينا اول ما بيكون كل ام واب بتعاني كتير لما بيطلع لها ابن اصم او ضعيف سمع، وبتفكر كتير ومش عارفه نهايته فين ومش عارفه مصيره فين. انا دلوقتي بطمنهم كلهم، بقول لهم ما تقلقوش، مستقبل ولادكم هيبقى زي مستقبلنا واحسن ان شاء الله. الاجيال بتتحسن واحنا بنتحرك وبنجري كويس وعقليتنا كويسه وعقليه ولادكم كويسه. وثقوا ان احنا بالفعل رسالتنا ان احنا نبتدي نربي جيل ورا جيل عشان خاطر النجاح ده ما يبتديش يقف عند مستوى معين. مجلس إدارة الجمعية كان كله متكلمين، دي كانت البداية. دلوقتي مجلس إدارة جمعية أصداء واحد فقط متكلم و6 منهم صم ضعاف في السمع مؤهلين. وحولنا الجمعية من جمعية رعاية إلى جمعية الارتقاء والصم ضعاف في السمع. وحتى الجيل اللي بعدنا كمان بيفكر ان هم لما يبتدي ياخدوا مكاننا انها تتحول من جمعيه للارتقاء الى جمعيه للسمو بالصم وضعاف السمع. مستشعرين لنا حقوق لازم نوصل لها. جميل رائع. لو اتكلمنا برضو بنشرح الميداليات والجوائز دي برضو ندي فكره للمشاهد. اولمبياد المصري المعلوماتيه خدت مركز اول في 2003 وكانت مفاجاه بالنسبه لي برضو. نبتدي تعليم الصم بتاع السمع، لان كنا عايزين ناكد بالفعل ان الناس الاطفال صم بتاع السمع علموا التكامل، ان المجتمع لازم تتغير نظرته، فكان عشان كده لازم بنجتهد نكون متواجدين في المسابقات دي. دلوقتي احنا مطمنين على اولادنا ولكن بدرجه مش بدرجه على مستوى قومي للاسف. جميل. رحت للعريش خلاص، بعد كده قريب رحت الفيوم. جزء من دورنا ان احنا شاركنا في تدريب مدربين في العريش بالتنسيق مع وزاره الاتصالات عشان يدربوا الصم هناك برمجيات والكمبيوتر، وكنا قريب في الفيوم. ولكن ساعات بستشعر ان ده مجهود كبير قوي عليا لما انا اشيله من الدوله وابتدي انا اشيل مسؤوليه الصم في مصر كلها. لكن مستشعرين بالفعل ان ممكن نستفيد من حاجه اسمها فيديو كونفرنس موجوده في التربيه والتعليم او في وزاره الاتصالات، ونبتدي ننشر دوت من خلال وجودنا في اسكندريه وننشره على مستوى محافظات مصر، ولينا نتوجه نتحرك في ده. واتمنى برضو ان كل البرامج يكون موجود فيها مترجم لغه اشاره، لان حقنا ننقل اي قناه واي برنامج ونلاقي في الاخر حد يكلمنا. احنا 4 مليون مش شويه، احنا مجتمع كبير لوحده. عدد كبير طبعا، دي مش عايزه كلام.
يعني أتصور أن احنا غطينا يعني معظم اللي المفروض يعني يقال في هذا اللقاء وهذه الفقرة، وقول استعرضنا شفنا الابتكارات، الجوائز، الاختراعات، السفريات، ولا في نقاط تحبوا يعني ايه تقولوها وتأكدوها في ختام الفقرة؟ هي بتاكد للمشاهدين ولنا كلنا ان اوعوا تفتكروا ان ده بيشتغل لوحده او جاي جاهز بالريموت كنترول. ده بيتبرمج من الصفر، وتصميمه كمان له فنيات معينه. بيشتغل من خلال 3 مواتير وموتورين بيحركوا العجل وموتور بيحرك الرافعه. احنا بتركيبه وتصميمه وبرمجته، وهو برمجه ما هياش سهله برضه، لكن لها عقليه بالفعل ان احنا نتحدى ونبرمج عشان نبتدي نحقق المهام المطلوبه في المسابقات بتاعتها. نبيل. مؤسسة رئاسية أو ترتيب تنرى مشكلة وتكتين مؤسسة رئاسية لو أقامت موجودة مشكلة أنا برضو تعمل. احنا بنقول رغم ان احنا كنا قبل الثوره كانت نجاحاتنا دي كانت موجوده قبل الثوره، لكن وما بعد الثوره ما زلنا بنتحرك. لنا حق في الحكومه وفي الدوله، لكن رغم ذلك حتى لو حسينا قصور هنكون احنا اكثر تحرك لحقوقنا، لان مستشعرين لسه ان في شيء من الذبذبه وعدم الاستقرار في بلدنا. لكن احنا ما زلنا بننتشر، والحمد لله دلوقتي موجود الفيسبوك، موجود تكنولوجيا المعلومات اللي بتساعدنا بالفعل. التواصل بقى سهل والدنيا اتقربت مننا قوي، فهنعرف نجيب حقوقنا بشكل اسرع واقوى ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. كل يعني تمنيات التوفيق والنجاح والتالق ومزيد من الجوائز والتميز. حاجه جميله ان شاء الله، وباذن الله ان شاء الله. طبعا ده يعني مش رجاء ولا طلب ولا التماس، لازم الدوله هتنصاع وترضخ لطلبات يعني هذه الطلبات المشروعة والعادلة، وانه في النهاية اعداد رهيبة، يعني حوالي 4 مليون، يعني وكأنها يعني اكبر من دول الخليج. 4 مليون ده رقم كبير ورهيب. يعني اشكركم شكرا جزيلا وعظيم الامتنان، وان شاء الله نلتقي بكم في قناتكم هذه القناة العلمية، قناة المنارة عن طريق اصدقاء المنارة. ضفنا الاستاذ سامي جميل رئيس جمعية أهلية لرعاية الصم والبكم. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا وعظيم الامتنان الأستاذ عمرو جابر مدرب الشبكات ونظم المعلومات. شكرا جزيلا أستاذ عمرو. والأستاذة جهاد محمد بخيت مدرب الروبوت للصم والبكم. شكرا جزيلا أستاذة جهاد. شكرا جزيلا. شكرا وبالتوفيق. شكرا جزيلا. الله يكرمك. شكرا. مشاهدينا في كل مكان، نتابع باقي فقراتنا النهارده في أصدقاء المنارة، فلا تذهبوا بعيدا عنا.